السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي قضية جديدة، قضية مغربية ديال واحد الجوج اللي تلقاو في مدينة الدار البيضاء مذبوحين ومحيدين لهم الريوس واليدين. القضية اللي حيرات الأمن في الدار البيضاء وحيرات كاع الناس في الدار البيضاء. إلا كنتو أول مرة غتشوفوا القناة ديالتي تنتمنى منكم واحد اللايك وتشتركوا باش يوصلكم الجديد، ويلا نبداو القصة ديالنا ونعرفوا الأطوار ديالها. القصة ديالنا غتبدا بواحد الشخص اللي سميتو كريم، اللي هو من عائلة ميسورة، من عائلة لاباس عليها، اللي كان عايش في أمريكا. هاد كريم كان تيعيش في ميريكان وتيقرا في ميريكان وتخرج في ميريكان وتما بدا الخدمة ديالتو في أمريكا. كريم كان ولد واحد العائلة اللي لاباس عليها، كانوا لاباس عليهم، كان الأسرة ديالهم كتكون من 4 ديال الإخوة وبعض الخواتات اللي هما مزوجين، وكان هو الكبير. وكان دائما الوقت اللي كتجيه باش يتواصل مع الام ديالو او يجي للمغرب ويتلاقى مع الام ديالو كانت تركزو دائما على الزواج، كتبغي تزوجو، كتبغي تشوف ولادو، دائما كتطلب منه انه يتزوج. وكان تيتهرب كريم، ما كانش باغي الزواج، تيولي يمشي عاوتاني منين يرجع هكاك نفس الحاجه، حتى في الاخير قدروا انهم يقنعوه الخوت والام ديالو والعائله ديالو باش انه يتزوج. غيخطبوا له بنت عمو اللي هي من واحد العائله اللي فقيره، واخا هما عائله غنيه ولكن العم ديالو عائله فقيره اللي سميتها ليلى. غادي يخطبوا له هاد ليلى وغادي يديروا الاجراءات وغيدوزوا كلشي وغادي يتزوجوا. كريم ديك الساعه كرجع للبلاد، هنايا قابل الخدمه ديالهم ومكمل المشاريع ديالهم، واخا هو قرا في امريكا. عاش واحد العام مع الاسره ديالتو على موجدات الفيلا ديالتو. ديك الساعات غادي يتحول هو والزوجه ديالتو ليلى للفيلا ديالهم، ولكن قبل ما يتحولوا لديك الفيلا ديالهم من كان عايش في الاسره مع الاسره ديالتو، كانت ديك ليلى اللي بنت عمو دائما ملي كتمشي لدارهم وكتمشي عند امها كتشكر لها هاد كريم، لانه كيتهلا فيها وكيتهلا لها في والديها وكيعطيها الفلوس، كيشري لها الكادويات، تيشري لها الاشياء، تيشري لها الهدايا، كان ما مخليها ناقصه حتى شي حاجه. اي حاجه حلات عليها فمها بل كيف وفرها لها وكيوفر لها اكثر. ولكن الغريب في الامر انهم بعد ما داز داك العام وتحولوا للفيلا ديالهم الجديده، تما بداو تيبانوا اشياء اخرى واشياء جديده، ديال ان هاد كريم ولا كيطلب من هاد بنت عمو اللي هي الزوجه ديالو شي اشياء في العلاقه الزوجيه ديالهم اللي شويه ماشي هي هذيك. ليلى بدات كتهرب من هذاك الشيء، بدات كتبعد من داك الشيء، ولكن هو بقى تيقنعها بالله هذا الشيء عادي، بالله هذا الشيء تيوقع ما بين الازواج، بالله عادي نوثقوا العلاقه الزوجيه ديالنا في التصوير او نديروا شي حاجه اللي حرام حرمها الله. بدا تيبين لها بزاف، بدات تدير معه بعض الاشياء، ولكن كريم ما قنعوش هذا الشيء. هو جايب واحد الثقافه اخرى وجايب واحد الحياه اخرى ديال امريكا، بغى يديرها معاها هنا في المغرب. شنو هي هذه الحاجه؟ بدا تيقول لها خصنا ندخلوا معنا طرف ثالث في العلاقه ديالنا الزوجيه. هذا الشيء راه كاين الاخوان، وكاين لحد الان كاين بعض الناس اللي الله يكتب السلامه ولا تيجيهم هذا الشيء، هذا موضه ديال يدخلوا الطرف الثالث في العلاقه الجنسيه او يتبادلوا العيالات. فين غتوصل هذه القضيه؟ تبعوا معنا وتعرفوا الخيوط هذه القضيه فين غتوصل في الاخير، لانها غتولي كثار من هذا الشيء. ديك الساعه ليلى ما تحملاتش، قالت له واش هذا الشيء كتقولها ولد الناس؟ حبس حبس. هزات حوايجها، هزات باليزتها، مشات عند امها، مشات بقات تتعاود لامها، تتشكي على امها، قالت لها راه شنو شنو. امها تما الامر اللي صعيب، قالت لها حبسي، واش باغا تطلقي؟ حنا ما عندناش البنات اللي كيطلقوا، وراجلك راه هو اللي عمرها سلعه وكيتهلا فيك وكيتهلا فينا، رجعي لخيمتك. البنت ما لقات ما دير ولات رجعت عند كريم. كريم ديك الساعه عرف بلا ان صافي ليلى ولات في يدو وقبطها بقبطه من حديد. تما ولا كيطلب منها بزاف د الاشياء، ولا تيجيب في نهار الويكاند تيجيب مع صحابو للدار تيجلسوا، بدا تيعودها على داك الاجواء ديال الناس غرباء في الدار، وتيخرج بالعاني ويخليها مع هادوك. ولا واحد شويه تذوق مع كريم بعض الانواع ديال المخدرات. ليلى تبلات بالمخدرات، تبلات بالشراب، تبلات بالحشيش، تبلات بالغبره، بزاف د الاشياء تبلات بهم. ولا كريم تيطلب منها ان هي تدخل معه في دوك العلاقات ديال الثلاثيه ديال 3 الناس، ولا تدخل معه في دوك العلاقات بدون اراده ديالها، ولا الا بغات تمنع ولا تقول له لا كيقطع عليها غير البليه وكترجع هي ترغب فيه وتطلب فيه. ولكن المشكل الكبير هو ان في الاخير العلاقه غادي تزيد كثار بهذا الشيء. كريم ما بقاش مقنع هذا الشيء، شنو ولا تيقلب على السمساره اللي كتقلب على الناس اللي هما عندهم نفس الميول ديالو اللي تيبغيو يديروا تبادل الزوجات، ولاو تيقلبوا لهم على كوبل
هو تيمشي مع مرت الاخر ومرتو كتمشي مع الاخر. ولات ليلى مبقاتش عايشه حياه زوجيه، ولات لقات راسها بحال اللي بنت الليل، كل نهار كتلقى راسها ناعسه حدا واحد، وكذلك الراجل ديالها تلقى راسو ناعس مع وحده. بقات هكا الحياه ديالهم، بقات هكا مستمره. صافي تبلات ليلى ولات غادا في واحد الطريق ما كتخرجش، واحد الطريق ما كترجعش اللور. تما غادي تجيب لهم ديك السمساره واحد الكوبل اللي هو عزيز ومرتو رشيده، اللي عزيز عنده 60 سنه وهاد رشيده عندها 39 سنه، عايشين في الديار الاوروبي. جابوا لهم تلاقاو النوبه الاولى، ولاو تلاقاو النوبه الثانيه، بدات العلاقه ديالهم كتطور، ولات ليلى ولفات عزيز، وكريم بدا عاوتاني كيمشي مع ديك رشيده. ولكن ماشي هنا المشكل، المشكل انهم كانوا موالفين اي كوبل تلاقاو مع حتى تلاقاو معاه مره واحده ولا جوج، كل واحد صافي تيمشي بحالته ويشوفوا حاجه جديده. هاد المره ليلى ما بقاتش باغا ديك الحياه، ولات عاجبها العلاقه ديالها مع عزيز، ولقات في داك عزيز حاجه زوينه وبغاتو، ولات تمشي معاه. من بعد واحد الشهور رشيده غادي تركب وغترجع بحالتها للديار الاوروبيه، ولكن ليلى غتبقى مع عزيز، ما غاديش ترجع عند كريم، غتولي تمشي هي مع عزيز. كريم كان عايق بداك الشيء اللي كدير ليلى، ولكن كان تيقول خليها دير اللي بغات، حيت هو راه ما مسوق لهاش، هو عنده غرض من تيدير هاد الاشياء مع الزوجه ديالو، تيعطيها لحد اخر وهو تيمشي مع وحده اخرى، ما بقاتش عنده هذيك الغيره على الزوجه ديالو. ولكن المشكل هو ان واحد الليله بعد كانوا واحد الناس اللي شافوا ليلى مع عزيز في واحد الكباري، بواحد الملابس عاريه، وفي واحد الحاله في شكل واحد الحاله اللي ما غادي يرضاها حتى شي واحد على الزوجه ديالو او شي عائله تسمحها على الزوجه ديال ولدها. تما وصلت هاد الخبر للام ديال كريم والعائله ديالو، جاو عنده للدار قالوا له فين راه مرتك، فين كاينه؟ قال لهم شهر بلا ما كاين، مابقاتش كتكون معايا في الدار. قالوا له جوج الحاجات، هادي راه الشوهه درتي لنا، وهادي هادشي اما جيب مرتك حكمها ولا طلقها، هادشي اللي تيتسمع علينا راه ماشي في المستوى ديالنا. ديك الساعه كريم قرر انه يمشي عند ليلى، قال لها خصك ترجعي للدار وديري، ولكن ليلى صدماتو ان هي كانت قابطه عليه بزاف ديال البروفات ديال التسجيلات وديال الصور وديال الفيديوهات اللي قالت له انا الا ما بعدتيش مني هادشي غنوريه لعائلتك. تما كريم تصدم، ما بقى عارف شنو يدير، رجع لدارو ولا تالف، ما بقى عارف اي حاجه غيديرها. صافي تسالاو له الحلول انه ليلى عندها ادله عليه، والوالده ديالو والعائله ديالو كيهدوه بالله هادشي اللي كدير راه هو ماشي هو هذاك، ما تيشرفناش كعائله، خصك تشوف مع الحل مع هاد المراه، اما تطلقها اما تردها لدارها دارك. وليلى ما بغات ترجع، ما بغات تطلق. هذا المشكل اللي غيخلي كريم غيبقى يفكر كيفاش خصو غيدير لهاد ليلى باش يتهنى من هاد المشكل. تما بقى تيفكر واحد الليله كريم غيمشي تيدق على الدار عزيز، دق على الدار عزيز، فتحات له ليلى، قال لها ما تخلعي ما والو، راه جيت غير نتصالح معاك وجيت نصفيو الخواطه، وحنا ولاد العم وماشي مشكل، وهذا الشيء حد الاشياء تتوقع، وحنا دابا ما عنديش المشكل فيكم، عيشوا حياتكم كي بغيتو، ما عنديش المشكل. وكان جايب معاه واحد القرعه ديال الشراب، جاب مع ديك القرعه الشراب، دخل فعلا عند عزيز، جلسوا في الصالون بجوج يتعشاو، منين سالاو العشاء بداو كيشربوا في ديك القرعه. ولكن كريم ما شربش من ديك القرعه حيت كان داير فيها منوم اللي هو قوي. شربوا منها عزيز وليلى، شربوا من ديك القرعه، في الاخير كان فيها منوم قوي، دغيا نعسوا. منين نعسوا طعنهم كريم بجوج بيهم طعنات كبار جهه القلب، هزهم الجوتات ديالهم وداهم للدوش، وتما بدا كيفصل في دوك الجوتات، حيد لهم الريوس واليدين دارهم بوحدهم، والجوتات دارهم في واحد الكونجيلاتور، وهبط دوك الريوس ودوك اليدين ديالهم، داهم لطونوبيلتو، جاب واحد المواد ديال تنظيف ونظف المنزل ديال عزيز كامل، ما بقات فيه حتى شي حاجه. اللي كانت مرت عزيز راه هي في الديار الاوروبيه ديك الساعه، ما كترجع على مده، اللي حتى هي العلاقه ديالها مع داك عزيز غير علاقه عابره وصافي. صافي مشى بحالته. كريم تهنى من المشكل، هو على ما يظن انه تهنى من المشكل ديال ليلى وديال عزيز، بلا صافي صفاه لهم، دارهم هما في الكونجيلاتور، دا دوك الاعضاء الاخرين باش واخا يجيو البوليس ما يتعرفوش على شكون اصحاب الجثه، ومشى بحالته. ولكن من بعد 6 ديال الشهور غادي تقطع الضوء في الدار ديال عزيز، تما غادي تبدا تخرج واحد الريحه خانزه من ديك الدار ديال عزيز. بطبيعه الحال السانديك والجيران غوتوا للامن، من جاو الامن وطرطقوا ديك الدار لقاو واحد جوج جوتات في الكونجيلاتور ديال جوج الاشخاص. داوهم المختبر
داوهم للطبيب التشريح. الطبيب التشريح دار لهم التشريح، ولكن ما عرفش بالضبط فوقاش ماتوا. علاش؟ انها كاينه واحد البكتيريا من كنكونوا اول مره الانسان مات كتدخل ديك البكتيريا منين داروا عزيز وليلى داروا في الكونجيلاتور ولا دازت عليهم وقت وطفى عليهم داك الكونجيلاتور، ديك البكتيريا مات وما قدروش انهم يعرفوا الوقت بالضبط فوقاش ماتوا بجوجهم، وما كانوش عارفين حتى شكون اصحاب الجثه. عرفوا انه عزيز فعلا كاين في ديك الجثات، ولكن الاخرى ما عرفوهاش شكون هي. تما بقاو الامن والسلطات تيبحثوا تيقلبوا. اول واحد هو السانديك، تيسولوا شكون اللي تيجي عند هاد الناس، شكون اللي كاين مع هاد الناس، شكون اللي تيكون مع هاد الناس. عرفوا بلا ان الزوجه ديال عزيز كاينه على الديار الاوروبي، اذن ماشي هي اللي معاه في الجثات، بلا واحده اخرى. سولوه على شكون تيجي عندهم، قال لهم السانديك بلا تيجيو ناس بزاف عند عزيز للدار، الداخل اكثر من الخارج، شي خارج شي داخل. سولوا كذلك الجيران داكشي اللي قالوا لهم عزيز تيجيو عنده بزاف الناس، ماشي واحد، ماشي يقدر في النهار يجيو اكثر من 6 ديال الناس عنده للدار. بقى البحث، تيبحثوا تيسولوا بداو تيسولوا على الحياه اللي ديال عزيز. عرفوا بلي عزيز كان عزيز عليه السهر وكان عزيز عليه الملاهي، بداو تيقلبوا تيعرفوا فين كان تيسهر، بداو تيسولوا الناس اللي كان تيمشي عندهم واللي كانوا تيعرفوه. بقاو تيسولوا حتى وصلوا لديك السمساره اللي كانت تجيب له هم تتلاقي لي كوبل بيناتهم. سولوا ديك السمساره، بداو تيبحثوها، هي بقات تتهرب، ولكن في الاخير الامن قال لها حنا ما شغلناش في الخدمه اللي كديري دابا، حنا ماشي رحنا في داكشي، قولي لنا باش نعرفوا شكون اللي هاد الجثات قتلهم. بقات تتوريهم، قالت لهم انا كنت نجيب لهم لي كوبل ها شنو. فعلا بداو كيجيو لي كوبل، كاع لي كوبل اللي كانوا تيديروا داك العلاقات اللي ولاو كيسموها موضه، يا ربي السلامه الله ينجينا وينجيكم منها الازواج. بقات تجيبوهم للزوج والزوجه ديالو، تيسولوهم تيبحثوهم حتى لحقوا عند كريم. منين لحقوا عند كريم، جا كريم جاب لها ليلى، ما كايناش ليلى. من سولوه واش تتعرف عزيز، تنعرفو، وها شنو فين راه الزوجه ديالك، قال لهم ما عرفتهاش، انا راه دافع الطلاق وراه طلقت انا وياها وراه كلشي في المحكمه، مده هذيك ما بقيتش عارف عليها حتى شي اخبار. تما الامن جاتو غريبه في المشكل ديال كريم، ولكن ما عندهم حتى دليل عليه باش يقبطوه، خلاوه مشاو واخا هما عرفوا كاينه شي حاجه. بقاو تيبحثوا بقاو تيقلبوا، ولاو رجعوا عند كريم، مشاو لدار كريم، قبطوا واحد الرخصه من وكيل الملك باش انهم يقلبوا بدار كريم. بالفعل مشاو كيقلبوا في دار كريم، مشاو يديروا لقاو كلشي هو هذاك. ولكن ملي لحقوا للدوش بقاو تيقلبوا في الدوش، لقاو الدوش بلا واحد داك البينوار مغاير على التركاب ديالو. سولوا الخدامه واش هاد الدوش هكا تركاب، فوقاش تركاب، شكون اللي دار له هكاك. هي قالت لهم ليلى راه كان فيه واحد الفويت، والسي كريم هو اللي دارو بيدو، هو اللي خدمو بيدو، هو اللي قاد داكشي بيدو نهار كامل، هو مقاتل مع داكشي. تما الامن عرفوا كاينه شي حاجه تما مخبئه، كاينه تما شي حاجه اللي راه هي ماشي هي هذيك. بقاو تيقلبوا تحت داك البينوار ديال الدوش، تيقلبوا حتى تلقاو واحد الاكياس بلاستيكيه وواحد الريوس وواحد اليدين اللي ملوي عليهم القبص. جبدوهم، عرفوا بالله هو صاحب الجريمه، هو صاحب الفعله. قبطوه تما، هو تعترف لهم شنو هما الاسباب والدوافع اللي خلاوه يرتكب هذه الجريمه في حق هاد الزوجه ديالته اللي كانت زوجه ديالته، ولكن كان تيدير هو وياها شي اشياء واللي هو اللي رغمها عليها ديال التبادل النساء والتبادل الازواج في بيناتهم، اللي هذا الشيء كاين حاليا دابا كنعيشوه الله يكتب السلامه. وعرفوه شنو هو السبب اللي خلاه باش يقتلها، انه ما بقاش عنده حتى شي حل، انها غتشوهو مع العائله ديالو ولا غتشوهو مع الاقارب ديالو. قالوا الهدف ديالو باش يتهنى هذا الشيء هو يقتلها ويقتل عزيز. هذه هي القصه ديالنا المشاهدين، ولا كنتو حتى لهنا تفرجتوا في هذه القصه هذه فتنشكركم بزاف. كنتمنى منكم واحد اللايك وتشتركوا في القناه باش يوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن، والقصه ديالنا جديده ان شاء الله نتمنى تكون افضل. وشكرا على الكلام ديال الانتقاد البناء باش نزيدو نطوروا من نفسنا، وشكرا على التشجيعات ديالكم، والى اللقاء.